السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه quelques exercices من الكور تاع comptabilité des sociétés. دونك هنا غنشوفو واحد l'exercice اللي فيه le cas de la libération totale. نهار 10 شهر واحد 2020 deux associés Karim et Kamal décident de créer une salle spécialisée dans la commercialisation des batteries de PC. Donc le capital est fixé هي 200,000 درهم divisé par des parts sociales. القيمة تاع كل part sociale هي 100 درهم. بالنسبة لمسيو كريم apporte en numéraire 30,000 درهم، جاب لنا فلوس en numéraire 30,000 درهم. أما بالنسبة لمسيو كمال فإن il apporte en nature un matériel estimé à. دونك هنا لا فالور تاع كل ماتيريال 40,000 درهم، وفون كوميرسيال القيمة تاعو 55,000 درهم، et un stock de marchandises d'une valeur 75,000 درهم. بالنسبة لي زابور on était intégralement libéré، يعني la libération totale et dépense est déposée à la banque نهار 25 شهر جوج. وبالنسبة لي frais de constitution القيمة تاعهم 3000 درهم réglés par chèque bancaire. OK. Le travail à faire c'est déterminer l'apport en nature et le montant de part sociale de chaque associé. ثانيا passer les écritures comptables relatives à la constitution. وثالثا présenter le bilan de départ. هنا واحد الملاحظة بالنسبة كنا ديجا شفنا سي il y a que l'apport en numéraire إلا كان عندنا كلشي فلوس، يعني كاع لي زاسوسيي جابوا لنا فلوس، كنستعملوا غير كونت واحد اللي هو كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي 3 4 6 1. اما إلا كان عندنا ان ابور اون ناتور فإننا كنفرقوهم. بالنسبة لي كونت اون ناتور كنستعملوا هاد الكونت هذا كونت اسوسي كونت ابور اون نيميرير اللي هو 3 4 6 1 1 كنزيدو هاد السكونت واحد. وبالنسبة لي زيليمون تاع الكونت اسوسي اون ناتور فإننا كنستعملو هاد الكونت هذا 3 4 6 1 5 باش نفرقو بيناتهم ما بين لي اون نيميرير و لي اون ناتور. وبالنسبة في البيلون دو ديبار في البنك لو كونت بنك فإننا كنشدو الكونت بنك شحال كان عندنا اون نيميرير وكنقص منو لي فخي باش يبقى لنا النات شحال بقى في الكونت بنك. دونك نمشيو نشوفو صحاح. بالنسبة لي زابور عندنا دي بيان بلوس دي كريونس اللي القيمة تاعهم 40,000 درهم و 55,000 درهم و 75,000 درهم، هما لي زيليمون اللي جاب لنا لاسوسيي مسيو كمال اللي هو 40,000 55,000 تاع ستوك دو مارش تاع الفون كوميرسيال و 75,000 تاع الستوك دو مارشانديز. دونك هادو بالنسبة مسيو كمال. وبالنسبة لكريم جاب لنا 300,000 درهم، وبالتالي إلا بنحسبو لا بار سوسيال تاع كل واحد وحنا عارفين بلي القيمة تاع كل بار سوسيال هي 100 درهم، فإننا غنشدو 170,000 درهم غنقسموها على 100 عطاتنا 1700 درهم، و30,000 درهم تاع مسيو كريم اللي جاب لنا 30,000 درهم غنقسموها على 100 حيت القيمة تاع كل بار سوسيال هي 100 درهم، وبالتالي غتبقى لنا 3000 درهم بار سوسيال. دونك حنا درنا كل واحد شحال لا بار سوسيال اللي جاتو انطلاقا من الكابيتال اللي جاب. دابا ندوزو للكونطابيليزاسيون. كيف ما قلنا غادي نفرقو لي كونت اللي عندنا، ها هو الكونت الاول 3 4 6 1 1 بالنسبه لي كونت لي زابور اون نيميرير، و 3 4 6 1 5 بالنسبه لي كونت اون ناتور. دونك ها هي لا فالور تاع كل واحد فيهم، و كان لا كابيتال سوسيال القيمه تاعها هي 200,000 درهم. دابا هنا ندوزو على ليبيراسيون تاع لي زابور اون ناتور بوحدهم. عندنا ان ماتيريال دوتيال اللي قيمه تاعو 40,000 درهم، فون كوميرسيال القيمة تاعو 55,000 درهم، ومارشانديز القيمة تاعها 75,000 درهم. هادو كاملين غتحطو في الديبي باش يتكريديتي لنا الكونت اسوسيي كونت دابور اون ناتور. اوكي. وبالنسبة لي كونت اون نيميرير كنديبيتيو الكونت بنك وكنكريديتيو الكونت اسوسيي كونت دابور اون نيميرير اللي القيمة ديالو 30,000 درهم اللي فيرسي لنا باغ شيك بونكير. ها هو الفيرسمون اون نيميرير القيمة تاعو 30,000 درهم. وبالتالي نهار 28 شهر جوج لي فخي دو كونستيتيسيون القيمة تاعهم 3000 درهم. لي فخي دو كونستيتيسيون الكونت تاعو 21/11 والكونت بنك 51 41
اللي القيمة تاعو 3000 درهم. وبالتالي إلا بغينا نشوفو البيلون دو ديبار فإنه غادي يكون على هاد الشكل هذا. عندنا دي فخي دو كونستيتيسيون قيمة تاعهم 3000 درهم اللي هما هادو. فون كوميرسيال 55000 درهم اللي كان جاب لنا مسيو. كذلك لي ماتيريال اي اوتياج 40000 درهم. دي مارشانديز والكونت بونك 27000 درهم. اش قلنا ديما كونت بونك كنقصو منو لي فخي 3000 درهم هادي اللي عندنا هنا. كان في الكونت بونك 30000 درهم ونقصنا منو 3000 درهم تاع لي فخي اللي تبقى لنا هي 27000 درهم. وبالتالي والكابيتال سوسيال اللي هي 200000 درهم باش يبقى عندنا ليكيليبر في البيلون تاعنا. اوكي دابا نمشيو نشوفو الكا الثاني هو الكا دو لابيغاسيون توتال بالنسبه لي سابور ميكست. نهار 5 في شهر 1 2020 deux amis décident de créer une salle dénommée Delta. نهار 5 في شهر 1 2020 واحد جوج الناس بغاو يصايبوا اون ساغل سميتها دلتا pour par émission des parts sociales d'une valeur nominale de 100 dirhams. بحيث انه لا فالور تاع كل بار سوسيال قيمة تاع 100 درهم. Monsieur Khalid apporte un numéraire versé en banque pour 100 000 dirhams. بالنسبة Monsieur Khalid جبنا 100,000 درهم en numéraire وكذلك زاد عليه واحد اللوكال القيمة تاعو 150,000 درهم. بحيث ان الضون وسط هاد 150,000 درهم كاينه 115,000 درهم غير تاع التاعة. دونك هنا واحد اللوكال كاملو غير الارض بوحدها القيمه تاعها 115,000 درهم. اوكي اما بالنسبه لمسيو قاسم apporte les éléments de fonds de commerce cités dans le bilan suivant. جاب لنا البيلون تاع لا سوسيتي تاعو هي اللي جاب لينا. هاد البيلون فيه دي فrais de constitution, fonds commercial, matériel et outillage, matériel de transport, stock de marchandises et la banque. كما كتشوفوا هنا عندنا لا فالور بروت لا فالور نت d'amortissement و لا فالور نت كونطابل. هنا زاد لينا واحد الملاحظة قال لك بلا la société a décidé de reprendre les éléments apportés par monsieur قاسم pour la valeur nette comptable. يعني هنا هاد لي زيليمون هادو غنخدمو بلا فالور نت كونطابل يعني بهاد الخانة هادو هما باش غنوليو نخدمو. sauf pour la matière de transport. إلا la matière de transport فإننا غادي منبقاوش نخدمو بهاد لا فالور هاد. بالنسبة لماتيريال دو ترونسبور منخدموش ب53,000 وإنما غنخدمو ب70,000. بالتالي غنحيدو هاد 35 ونحطو بلاصتها 70. وكذلك بالنسبة للستوك دو مارشانديز غادي نحسبوه لا فالور 60,000 درهم. ستوك دو مارشانديز متبقاش 62 تولي 60,000 درهم. اوكي Les apports sont libérés en intégralité. نهار 31 في شهر 1 2020 كما قلنا intégralité ça veut dire la libération totale. أما بالنسبة les frais de constitution payés le 8/2 par chèque bancaire la valeur 5500 dirhams. Ok. Le travail à faire, déterminer le montant d'apport, présenter l'écriture comptable suivant et présenter le bilan de départ. هنا واحد الغابيل بالنسبة للفond commercial fond de commerce كيساوي les éléments corporels plus les éléments incorporels. Le fond commercial راه واحد البارتية من الفond de commerce. بالنسبة لي frais d'enregistrement sont des frais en non valeur يعني les frais d'enregistrement مكيحسبوهمش ديما كيتنقصو. Pour les apports en nature il y a des éléments amortissables. حنا عارفين بلي مثلا matériel de transport كيتامورطا. Ça veut dire vu que l'amortissement est une perte de la valeur définitive كتنقص القيمة ديالو et on enregistre la valeur nette comptable que je considère comme la valeur définitive. Donc هنا مثلا تيكون عندي واحد ماتيريال اوتياج هاد لا فالور بروت كنقصو منها لا فالور دامورتيسمون كتعطيني لا فالور نيت كونطابل. هاداك الشيء علاش ديما كنخدمو بلا فالور نيت كونطابل. وكذلك كاينين شي دي زيليمون سون نون امورتيسابل بحال لو ستوك دو كريونس. الستوك et les créances ما كيتامورطاوش بزاف vu que leur perte de valeur n'est pas définitive elle est probable. يعني ماشي ديما كتنقص القيمة تاعهم ولكن احتمالية أنهم تنقص لا فالور ديالهم. دونك j'enregistre la valeur brute. هاداك الشيء علاش بالنسبة للستوك لا كريونس كنخدمو بلا فالور brute
considérez vu que c'est une provision qui peut augmenter ou baisse. يعني كنسجلوها بلا valeur brute حيتاش تقدر la valeur تاعها يا إما تزاد يا إما تنقص. Et la différence on l'enregistre au compte provision pour dépréciation des stocks au crédit. يعني بالنسبة للstock et la créance ديما كنخدمو بلا brute. stock de marchandises et créance. حنا معندناش créance عندنا غير stock دونك غنخدمو بالbrut. وهداك الفرق تاعهم غنسجلوه في هاد الكونت هذا provision pour dépréciation des stocks au crédit. اوكي احنا غنشوفو كيفاش غنديرو لهادشي. بالنسبة للكالكول دي زابور عندنا دي زابور اللي هما لي بيان بلس لي كريونس. عارفين بلي نومبر دو بار سوسيال هو لي زابور على لا فالور نومينال. دونك بالنسبة لمسيو خالد جاب لينا 100,000 درهم نيميرير زائد 150,000 درهم او ناتور. هاهي 100,000 درهم او نيميرير عاد لوكال اللي القيمة تاعو 150,000 درهم. اوكي. اما بالنسبة لمسيو قاسم فانه جاب لنا بزاف لي زيليمون 80,000 درهم زائد 71,000 درهم. 80,000 درهم قلنا تاع فون كوميرسيال. اش قلنا بلي ديما لي فخي كونستيتيسيون ما كيتحسبوش. بالتالي هاد لي فخي اللي يخلص هو لونتربريز ديالو ميمكنش انهم يحسبوهم عليا. داكشي علاش ديما كنقصو لي فخي دو كونستيتيسيون. بالنسبه للفون كوميرسيال القيمه ديالو 80,000 درهم ما تبدلش غنحسبو ديما بلا فالور نيت كونطابل 80,000 درهم. كذلك بالنسبه للماتيرياليه والتياج القيمه تاعو 71,000 درهم هما اللي حطينا لتحت. عاد كاينين دوطخ إيلمون اللي هما 70,000 درهم زائد 60,000 درهم تاعش. فاش غنمشيو للماتيريال و ترونسبور قلنا مغنبقاوش نخدمو 53,000 درهم وإنما غنخدمو هاهي ماتيريال قلنا ماتيريال دو ترونسبور كي اتي استيمي ها ولات لا فالور تاعها هي 70,000 درهم ماشي 53,000 درهم. وكذلك بالنسبة للستوك دو مارشانديز كانت القيمة تاعو 62,000 درهم لا غتولي 60,000 درهم. دونك مغنبقاوش نخدمو بهادي نخدمو بلا فالور جديدة اللي هي هادي 60,000 درهم. دونك 80 زائد 71 زائد 70 زائد 60,000 درهم. عاد كاينين دي ديت اللي جابهم لنا في البيلون تاعو اللي هما لي زومبرانت اوبري دي établissements دو كريدي باقي كيتسالو للبنك ان ديت بقيمة تاع 60,000 درهم. وكذلك الفورنيسور باقي كيتسالو بقيمة تاع 20,000 درهم اللي هما غادي يتنقصو ناقص 60,000 درهم زائد 20,000 درهم. وبالتالي إلا جمعنا هاد التوتال كامل غيعطينا 201,000 درهم. اوكي. دابا نشوفو لو كالكول دي بار سوسيال كل واحد شحال جاتو من بار سوسيال. بالنسبة لخالد القيمة تاعو هي 250,000 درهم نقسموها على 100 غادي بقى لنا 2500 بار سوسيال. بالنسبة لقاسم عندو 201,000 درهم نقسمو على 100 تبقى لنا 2010 بار سوسيال بالنسبة لكل واحد. وبالتالي لا كابيتال سوسيال اللي ولات عندنا اللي هي 451,000 درهم 250,000 درهم زائد 201,000 درهم واللي هادي مقسمة القيمة تاعها 100,000 درهم اون نيميرير اللي جاب لنا مسيو خالد ها هي نيميرير فاسي بار بنك يعني 100,000 درهم زائد انه داكشي اللي بقى اون ناتور اللي هادي 150,000 درهم راه داخلة اون ناتور حيت سي تاع لوكال ماشي فلوس. 150,000 درهم الا زدنا عليها داكشي اللي جاب مسيو قاسم اللي هي 201,000 درهم فإنها تعطينا 351,000 درهم اون ناتور و اون نيميرير هي 100,000 درهم. حيتاش فاش نبغيو نخدمو البيلون غادي في الجورنال غادي نفرقو كل واحد بوحدو. وبالتالي إلا بغينا نجمعو هاد الشي اللي قلنا من قبل بالنسبة لأسوسي كونط دابور أو نيميرير القيمة تاعو 100,000 درهم ها هي. وبالنسبة للكونط أسوسي كونط دابور أو ناتور شحال خرجت لينا 351,000 درهم هنايا. دونك إلا فرقنا أو نيميرير بوحدهم أو ناتور بوحدو وها لي كونط تاعهم 3 4 6 1 1 و 3 4 6 1 5. وهاد الشي كامل لا كابيتال سوسيال اللي القيمة تاعو 451,000 درهم ها هي كابيتال سوسيال 451,000 درهم. هادي سي لا سوسكريبسيون دو كابيتال. دابا نمشيو لا ليبيراسيون. اش قلنا عندنا ان تيغان اللي القيمة تاعو 115,000 درهم هادي قالوها لينا كمعطيات. ها هو قالك واحد التيغان من هاد 150,000 درهم كاين 115,000 درهم سو فورم دون تيغان
إلا نقصنا 150,000 درهم من 115,000 درهم، دونك دابا لوكال فيه جوج الحوايج، فيه التيران اللي القيمة تاعو 115,000 درهم، وغادي تشيط لينا 35,000 درهم sous forme d'une construction، يعني قيمة داكشي اللي بقى كيدخل في الكونستركسيون 35,000 درهم، باش إلا جمعنا هذا وهذا تعطينا 150,000 درهم، دونك اللوكال فيه التيران وداكشي اللي بقى مشى sous forme d'une construction. كذلك عاوتاني عندنا ان فون كوميرسيال بنفس لا فالور بقات هي هاذيك، ماتيريال اوتياج بنفس لا فالور، ماتيريال دو ترونسبور 70,000 درهم. المشكل عندنا في مارشانديز، مارشانديز هنا دخلت بالقيمة تاع 66,000 درهم. إلا رجعنا وشفنا بالنسبة لا مارشانديز، كاين لو ستوك دو مارشانديز محسوب ب60,000 درهم، ولكن إلا رجعنا لهاديك الغابيل اللي كنا درنا قلنا كاينة شي حاجة لي سون نو امورتيسابل بحالاش بحال ستوك، هو المثال اللي خدينا، وبالتالي كنحسبوه لو بروت. ستوك والكريونس ديما كنحسبوهم بلا فالور بروت، وبالتالي فاش غنمشيو ستوك دو مارشانديز غنحطوها ب66,000 درهم. اوكي، مارشانديز القيمة تاعها هي 66,000 درهم. واش قلنا؟ Et la différence, on l'enregistre au compte provision pour dépréciation des stocks au crédit. يعني هذاك الفرق ما بين 60,000 درهم و 66,000 درهم هو 6,000 درهم، كنسجلوه تحت هذا الكونت provision pour dépréciation des stocks، القيمة تاعو 6,000 درهم. هاد 6,000 درهم منين جات؟ 66 ناقص 60 اللي قالوا لينا في المعلومات الفوق، وبالتالي كنزيدو les empreintes auprès des établissements de crédit اللي بنفس القيمة تاعو 60,000 درهم، فورنيسور تا هو باقي كيتسنى ب20,000 درهم، و لا سوسي كومط دابور اون ناتور القيمة تاعو 351,000 درهم. هنا باردون راه 5 حينتاش خرج لينا 351,000 درهم، هنا راه غلط، هنا راه 5 حينتاش إلا خلينا هكا وحسبنا بالنسبة للديبي والكريدي ميخرجلناش إكيليبر، هنا 351,000 درهم. هذه هي لا ليبيراسيون بالنسبة لي زابور اون ناتور. دابا بالنسبة نشوفو بالنسبة لي نيميرير ما عندنا فيها حتى شي مشكل، ديما كيديبيت تا كونط بونك وكيتكريديتا كونط اسوسيي كونط دابور اون نيميرير بالقيمة تاع 100,000 درهم اللي كنا شفناها هنا اون نيميرير. اوكي، واخيرا بالنسبة لي فخي دو كونستيتيسيون تخلصوا باغ شيك بونكير على بنك بالقيمة تاع 5,500 درهم قالوا هنا في المعلومات الفوق. اوكي، دابا إلا بغينا نشوفو البيلون دو ديبار، قلنا دي فخي دو كونستيتيسيون خلصناهم ب550,000 درهم، ها هي القيمة تاعهم. عندنا هاد ان فون كوميرسيال القيمة تاعو 80,000 درهم، نفس القيمة بقات. تيران قلنا 115,000 درهم، وواحد لا كونستركسيون تاعو القيمة تاع 35,000 درهم، حيتاش اللوكال فيه تيران بلوس لا كونستركسيون. ماتيريال اي اوتياج القيمة تاعهم 71,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور كتبقى نفس القيمة. لا مارشانديز هي اللي قلنا فيها الإشكالية، وإنما كنحسبوها بالبروت، والامورتيسمون هي 6,000 درهم، وبالتالي لا فالور نيت كونطابل يعني 66 ناقص 6,000 هي 60,000 درهم. هنا فين عندنا الإشكالية. وقلنا بالنسبة للكونط بونك فإننا كنشدو شحال كان في لا بونك كنقسم منو لفخي دو كونستركسيون. كونستيتيسيون قلنا لا بونك كان فيها 100,000 درهم ونقسم منها 5,500 درهم باش يبقى لنا النيت اللي هي 94,500 درهم. وبالنسبة للباسيف عندنا اون كابيتال سوسيال القيمة تاعها 451,000 درهم. بالنسبة للومبرانت غيبقى هو بالنسبة لافونك 60,000 درهم، والفورنيسور كان كيتسنى 120,000 درهم غتبقى هي، وبالتالي هنا غيبقى يكون عندنا ليكيليبر بالنسبة للبيلون دوفيرتور ديالنا.